أعزائي المشاهدين، أهلا بيكم. النهاردة إن شاء الله هنشوف إزاي نشغل بنسة الأمبير دي UT 204 بلس. كنا عملنا مراجعة في فيديو سابق، هسيب لكم الرابط في الديسكريبشن اللي عايز يعرف إمكانيات بنسة الأمبير دي. والنهاردة إن شاء الله البطاريات فصلت. طبعا الجهاز ده ما بيستهلكش بطاريات كتير، فأنا النهاردة فكرت في تحويل الجهاز ده لبطارية ليثيوم. طيب، معانا النهاردة سوبر كاباستور شرحناه في الفيديو السابق. لو حد ما شافش الفيديو ده هتلاقي رابط الفيديو في الوصف. ده سوبر كاباستور 1 فراد 5.5 فولت. طيب، الجهاز بتاعنا بيعمل من 3 ل 3.5 فولت. سهل جدا نشحن السوبر كاباستور بالجهد اللي احنا محتاجينه. يعني لو الجهاز بيشتغل ببطاريه واحده 1.5 فولت هشحن المكثف ب 1.5 فولت. لو بيعمل باتنين بطاريه توالي باجمالي 3 فولت هشحن 3 فولت او 3.5 فولت. طبعا سهل جدا نشغل اي جهاز باي جهد على سوبر كاباستور، ولكن المشكله في الطاقه المخزنه، هل هي كافيه لتشغيل الجهاز ولا لا؟ هنشوف مع بعض. ومعانا بطاريه ليثيوم ريتشارجبل، ليثيوم ايون ريتشارجبل باتري. البطاريه دي بطاريه جميله جدا، نقدر نستخدمها في اي جهاز ما فيهوش مساحه للبطاريات، وفي نفس الوقت بطاريه ليثيوم عاديه 3.7 فولت، فول تشارج 4.2 فولت. هنشوف تجربه عمليه للسوبر كاباستور وللبطاريه، هل هيشغلوا الجهاز ومده التشغيل هتكون قد ايه، وايه الافضل وايه اللي فعلا هنستخدمه بشكل عملي في الجهاز ده. تابعونا بعد الفاصل. طبعا كنا عملنا فيديو عن السوبر كاباستور وقلنا ان نقدر نشحنه باي جهد، ولو هنشغل اجهزه حساسه زي المالتيميتر بالسوبر كاباستور يفضل نجيب النوع ده من السوبر كاباستور. النوع ده ميموري باك اب، يعني تيار الشحن وتيار التفريغ بيكون تيار ضعيف لان فيه مقاومه داخليه. اذا لو حدث شورت في الجهاز مفيش خوف انه يدمر البورده بالكامل، لان لو التيار عالي وحدث شورت ممكن يتلف اكثر من قطعه، ولكن لما يكون التيار ضعيف ممكن قطعة اللي تلفة فقط هي اللي هتفصل وهي اللي هتحترق. وبيكون طبعا التلف سهل علاجه وسهل إصلاحه والسيطرة عليه. فهنشوف النهاردة الجهود معانا. الجهاز اللي هنشغله زي ما قلنا بيعمل باتنين بطارية تريبل اي، وبالتالي محتاجين من 3 ل 3.5 فولت. البطارية اللي معانا بطارية ليثيوم طبعا من 3.7 فولت ل 4.2 فول تشارج، فدي الجهد كمتوسط 4 فولت. طيب، هنشوف برضو هنشغلها ازاي وهل الجهاز يتحمل 4 فولت ولا لا. طيب، السوبر كاباستور مشحون حاليا تقريبا بنفس الجهد، يعني 3.9 فولت او نقول 4 فولت. طيب، من ميزة الكاباستور عن البطاريات في تشغيل الأجهزة إن الكاباستور نقدر نشحنه بالجهد المناسب للجهاز. يعني الجهاز بيعمل ب 3 فولت، أنا سهل جدا أفرغ حاليا المكثف. طبعا هنعمل شورت لأن هو فيه مقاومة داخلية، فهنفرغ جزء من الشحنة دي بالشكل ده. هنشوف تاني الجهد 3.5 فولت. 3.5 فولت جهده مناسب لتشغيل الجهاز، لأن طبعا مع التفريغ هيصل ل 3 فولت أو أقل. الجهاز بيفصل تقريبا عند ال 2.6 ل 2.7 فولت، وبالتالي هيكون في رينج لعمل الجهاز، لأن طبعا مع تشغيل الجهاز المكثف جهده بينزل باستمرار. طيب، بالنسبة للبطارية هتقابلنا مشكلة الجهد. جهد البطارية ما نقدرش نتحكم فيه، يعني جهدها ثابت، ما ينفعش أفرغ البطارية وتوصل ل 3.5 فولت او 3 فولت المناسبه للجهاز، لان البطاريه هتتلف وهنستخدمها وهي فاضيه، وده بيأثر على العمر الافتراضي. طب الحل ان احنا هنخفض الجهد اللي داخل للجهاز. يعني ممكن نوصل دايود هيخفض في حدود 7 فولت، من 4 هينزل جهد البطاريه ل 3.3 او 3.4، وبالتالي ده جهد مناسب. طيب، اذا في تجربتنا حاليا بقينا نجرب الجهاز على الكباستور وعلى البطارية. تعالوا نشوف مع بعض. عندنا هنا 4 أقطاب، القطبين دول موصلين مع بعض عشان يوصلوا البطاريتين مع بعض توالي. إذا أقطاب الجهاز نفسهم هما القطبين دول، قطب موجب وقطب سالب. نوصل الكابل الأحمر مع الموجب والكابل التاني مع السالب، كده موصلين كابلين. بالنسبة للمكثف احنا فرغنا الشحنة بتاعته، تعالوا نتابع الجهد. إذا هنوصل
المكثف بشكل مباشر لأن جهده مناسب لجهد الجهاز. 3.6 مفيش مشكلة، مناسب برضو لجهد الجهاز. نطفي الجهاز كده وهنوصل ونتابع الجهد ونشوف برضو مدة التشغيل. الموجب مع الموجب والسالب مع السالب. طبعا الجهد ثابت لأن لسه الجهاز مشتغلش. هنشغل الجهاز. الجهاز اشتغل اهو تمام. ملاحظين طبعا حضراتكم انخفاض الجهد بشكل سريع. هنضيء الشاشة عشان نستهلك طاقة بنسبة أكبر. كده أضاءنا الشاشة. طبعا لاحظتوا انخفاض مفاجئ في الجهد بسبب إضاءة الشاشة، لأن إضاءة الشاشة بتستهلك تيار. نشوف مع بعض عند 2.7 المفروض الجهاز هيبدأ يظهر لنا علامة البطارية. 2.6 علامة البطارية ظهرت اهي، والجهاز هيفصل عند 2.5 فولت. فصل الجهاز وطبعا الجهد ارتفع قليلا لأن الجهاز فصل. إذا تجربة السوبر كاباستور الواحد فراد فشلت تماما لأن الجهاز ما اشتغلش أكتر من دقيقة، وطبعا مش ممكن هتشحن المكثف كل دقيقة. طبعا ده تجربة فاشلة تماما. ممكن لو حابب تستخدم سوبر كاباستور أعلى من 100 فراد عشان يشتغل معاك يوم مثلا كامل، انما اقل من كده مش هيشتغل معاك، وبالتالي تجربه المكثف ده تجربه فاشله. وانصح دايما لما تشغل اجهزه بالسوبر كاباستور تستخدم ميموري باك اب، لان قلنا في مقاومه داخليه وده بيحافظ على الاجهزه. طيب تعالوا مع بعض نشوف ازاي هنستخدم البطاريه دي. وقلنا الجهد 4 فولت. لازم عشان نستخدم البطاريه دي لازم نوصل دايود. اي دايود 4007 مثلا هيستهلك في حدود 7 فولت، وبالتالي ده ليه ميزتين. الميزة الأولى أولا هيخفض جهد البطارية من ال 4 فولت أو ال 4.2 فولت إلى في حدود ال 3.5 فولت كماكسيموم. ثانيا يديلك علامة البطارية والجهاز يطفي عند ال 2.6 فولت زي ما شفنا، ولكن ده مش هيكون جهد البطارية، ده الجهد اللي داخل للجهاز، ولكن جهد البطارية هيكون أعلى من كده ب7 فولت، وبالتالي هيكون في حدود ال 3.3 أو 3.2، وده جهد سيف جدا أو آمن جدا على بطاريات الليثيوم، لأن بطاريات الليثيوم لو انخفضت أكثر من ال 3.3 أو ال 3 فولت بشكل عام بيقلل من العمر الافتراضي ليها. إذا توصيل الدايود مهم جدا. هنوصل الدايود مع القطب الموجب. طبعا كل التجارب دي احنا بنجربها قبل ما نبدأ في توصيل الجهاز بشكل مباشر مع البطارية. هنوصل الجهاز الموجب والسالب. الجهاز اشتغل. تعالوا نشوف الجهد اللي داخل على الجهاز. زي ما حضراتكم شايفين الجهد اللي داخل على الجهاز 3.3 فولت. إذا خفض الجهد من 4 فولت أهو، ده جهد البطارية 4 فولت، خفضه ل 3.2 فولت، وده جهد آمن جدا ومناسب جدا للجهاز زي ما حضراتكم شايفين. وطبعا الشحنة اللي بتكون جوه البطارية بتكون أكبر بكتير من السوبر كاباستور. أنا دايما أقول تكنولوجيا السوبر كاباستور لسه بدري عليها عشان نقدر نستخدمها بديل للبطاريات الليثيوم. طيب هنضيء الشاشة. طبعا جهد البطارية انخفض ورجع لأن تيار البطارية دي في حدود ال 50 ملي أمبير فقط، ولكن أنا أتوقع إنها تقدر تشغل لك الجهاز لمدة شهر ومحتاجة شحن، يعني تشحن كل شهر، وده طبعا مناسب جدا لأي حد. نشوف مع بعض انخفاض الجهد مع الوقت ونرجع لحضراتكم.
زي ما حضراتكم شايفين تقريبا مرت 10 دقايق والجهد انخفض من 3.22% انخفض ل 3.20% فقط. وطبعا انا دايما كل فترة اضيء الشاشة بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. كان الجهد مع اضاءة الشاشة 3.22، حاليا 3.20%، يعني انخفض 2 ملي فولت في 10 دقايق، وده طبعا مناسب جدا. يعني ممكن البطارية دي تستمر معاك شهر قبل ما تحتاج شحن مرة أخرى. شحن البطارية دي طبعا بيكون من خلال التي بي 4056، هيشحن معاك النوع ده من البطاريات كويس. تعالوا برضو نشوف طريقة الشحن. طبعا تثبيت البطارية في الجهاز يعني ممكن أي حد يثبت بالطريقة اللي تناسبه، دي ما فيهاش أي مشكلة. احنا بنجرب، فينش دايما بيكون على حضرتك. طيب هنوصل السالب اهو مع سالب البطارية، والموجب طبعا قبل الدايود فقط للتفريغ. وهنوصل الباور سبلاي 5 فولت. برضو بتقابلنا مشكلة الشحن والفصل، ده برضو بسبب ان سعة البطارية منخفضة، وبالتالي تيار الشحن زيادة عليها، فبيرفع جهد البطارية بسرعة، وبالتالي الدايرة بتفصل الشحن. وعند فصل الشحن بينخفض الجهد تاني لجهد بدء الشحن اللي هو ال4 فولت، وبالتالي الدايرة بترجع توصل شحن، وبالتالي الدايرة بتشتغل فريشر بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. الحل هو استبدال مقاومة تحديد التيار، وده هيرجعنا لفيديو سابق هسيب لكم الرابط ليه في الوصف، ازاي تحدد تيار شحن دايرة التي بي 4056. وبكده نكون قلنا كل حاجة عن تجربة النهاردة. تشغيل بنسة الأمبير بالسوبر كاباستور كانت تجربة فاشلة بسبب انخفاض قيمة أو سعة المكثف، رغم إنه 1 فراد، ولكن غير مناسبة لتشغيل الجهاز، بيفصل بعد دقيقة. وتجربة البطارية لسه كانت تجربة ناجحة جدا، ولكن الشحن هنحتاج تعديل في التي بي 4056، او نشحن من خلال اي طريقة من الطرق اللي عملناها في فيديوهات سابقة. هسيب لكم الروابط في الديسكريبشن. اتمنى يكون الكل استفاد من فيديو النهارده. متنسوش دعمنا بلايك واشتراك في القناة وتفعيل الجرس، ونلتقي في فيديو قادم ان شاء الله. سلام.